بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد أن الأمير وردان لما غاضب أباه ورفض الزواج وأباه، غضب الملك على الأمير وأعطاه مهلة للتفكير. وبينما كان الملك مجتمعا مع الوزير، دخل عليهما الأمير واستسمح أباه أن يزوجه من هذه الفتاة التي ملكت عليه هواه، والتي رآها هناك وهي تطل من الشباك. ودخل العبد مرجان وقد برح به الذهول، وهو يولول ويقول: قصر أمام قصر السلطان، قصر أمام قصر السلطان. وأسرع الملك صفوان ووراءه الوزير والأعوان، وتقدم العبد مرجان ففتح شرفة الأمير وردان وأطل منها السلطان، وحدث ما نراه الآن. اتفضل يا مولاي السلطان. شوف يا والدي. الله، ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ده صحيح قصر عظيم. احسن كنتوا بتشكوا فيا. انا مش مصدق عينيا. اهي دي اللي اغرب من الخيال. حاجه ما تخطرش على بالي. لكن الكلام ده ازاي؟ القصر ده اتبنى امتى؟ قول لي انت ازاي اتبنى من غير ما حد يشوفه مننا؟ ده شيء في علم ربنا. المهم اللي فيه الصبيه اللي قلت لكم عليها، طلعتها، جمال عينيها. شوف يا والدي الشباك. حد يعرف الصبيه دي مين وجت منين؟ ما اظنيش انها من البلد دي. انا في فكره عندي. قول يا والدي. اسمع يا مرجان. امر مولاي السلطان. انا عايزك تروح القصر ده وتتصل بالبوابين والخدامين وتقعد وياهم وتعمل صله وياهم وتجرجرهم في الكلام لحد ما تعرف اسرارهم وتجيب لنا اخبارهم. اهو ده الكلام. احنا في الانتظار يا مرجان. امر مولاي السلطان. قصر جميل وكبير، واللي بتطل منه اجمل بكتير. الله، انت يا اللي هناك. انت مين؟ ردي عليا، ما تحيرنيش. ولا انت ما بتتكلميش؟ طيب ما تزعليش. انت ليه ما بترديش؟ ياه، سبحان الله، ابتسامتك تخلي العليل يطيب. ليه كده؟ مهما تمشي وتغيب اللقا نصيب. الله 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 الله. مولاي السلطان، مولاي السلطان، مولاي السلطان. وراك ايه يا مرجان؟ شيء مش معقول يا مولاي السلطان. شفت ايه يا مرجان؟ تصور قصر زي ده ملوش بواب يقف على الباب. ازاي؟ اقول لك يا مولاي، انا خدت نفسي ونزلت بعد ما غيرت هدومي واتنكرت. كويس. انا عارف ان البواب يلف على البواب ومن غير معرفه تلاقيهم اصحاب. برضه كويس. قمت عملت نفسي بواب ورحت قاعد على الباب. ان حد يخرج من القصر ولا حد يخش القصر. مفيش مخلوق ابن يومين. ازاي؟ مفيش خدامين؟ مفيش بوابين؟ ها وبعدين؟ قلت لنفسي وبعدين يا مرجان؟ قوم كده، قوم شوف المكان. توكلت على الله. مش معقول. ايه حكاية اصحاب القصر دول؟
في سكان أي إنسان يمشي مرجان قصر وله سور كمان. طب اتبنى ايه؟ تدخل يا مرجان ولا لازم يكون في استئذان؟ ما دام مفيش اي انسان ادخل يا مرجان. توكلت على الله. تبارك الرحمن. الشجر عليه الثمر. ايه ده؟ عنب في غير اوقات العنب. حاجه لها عنب. برتقال موز برتقال موز وبرتقال. تبارك الرحمن. شيء لطيف فاكهة الشتاء وفاكهة الصيف. قصر لا ده ولا قصر السلطان. جيت الشجرة الكبيرة دي وطلعت واستخبيت فوقها وقعدت اقدر اشوف كل حاجة واعرف الحكاية. منتظر لمولاي ويمكن تطول الحكاية. أنا لازم أمشي دلوقتي. وخدت نفسي واتسحبت. زي ما دخلت خرجت. لا شفت إنسان ولا شافني إنسان. أدي كل الحكاية وأدي كل اللي شفته يا مولاي. وبعدين بقى يا مولانا السلطان؟ ابويا الحكايه بتتعقد كمان وكمان. قصر وبستان وفواكه بتطلع من غير اوان. لكن ازاي ما شفتش حد هناك يا مرجان؟ يظهر يا مولاي إن القصر خالي من السكان. والاميره وصفتها اللي بتكمل لها زينتها. أبدا مفيش حد هناك. اذا كنت انا لسه شايفها دلوقتي اهو من الشباك وتقول لي مفيش حد هناك، أنا بقول اللي شفته يا مولاي الأمير. ده شيء كتير. العبد في التفكير والرب في التدبير. ايه رايك انت يا وزير؟ أنا عندي فكرة يا مولاي. ازاي؟ اسمع يا مرجان، أنت مش بتقول إن الفواكه في البستان أشكال وألوان؟ وطالعة من غير أوان. خلاص، تروح تخبط على الباب وتنتظر الجواب. إذا كان في حد طبعا هيرد، وبالشكل ده نمسك طرف الخير ونعرف البيت واللي في البيت. طب لما يخبط عليهم ويردوا عليه هيقول لهم ايه؟ يقول لهم احنا الجيران اللي جنبكم وفيه عليل عندنا ودواه عندكم، موصوف له العنب والعنب في بستانكم، تدوناش عنقود عنب ويبقى كتر خيركم. كلام معقول. وطلب مقبول. طب يلا على طول. هتغيب يا مرجان؟ مسافة السكة يا مولاي السلطان. مين اللي بيخبط على الباب من غير ما يعمل حساب؟ احنا جيرانكم مش أغراب. الجيران عزوة وأحباب. افتح يا بواب. اتفضل. ادخل يا اللي جاي قصرنا. فين؟ فين؟ هنا. أنا هنا. يا ستي يا ستنا،
يلي قصرك قدام قصرنا، عندكيش عنقود عنب للعليل اللي عندنا. العنب وصحبة العنب وكل شيء له سبب. يا عناب يا عناب، العنب طاب وبقى الطاب،